نهاية جداء دالتين. إذا كانت عندنا limite تاع f x لما x إلى a أعطتنا L وال L ينتمي إلى R، وعندنا كذلك la limite تاع g x لما x إلى a أعطتنا L prime و L prime ينتمي إلى R، فإن النهاية تاع f لي x في g لي x لما x يؤول إلى a تعطينا النهاية تاع الدالة f أي L في النهاية تاع الدالة g أي L prime. إذا كانت عندنا النهاية تاع f لي x لما x إلى a أعطتنا L وال L تاعنا يكون موجب، وكان عندنا كذلك la limite تاع g x لما x إلى a أعطتنا زائد ما نهاية، فإن limite تاع f لي x في g لي x لما x إلى a تعطينا L في زائد ما نهاية، وبما أن L تاعنا راهو موجب فإن عدد موجب في زائد ما نهاية يريحنا زائد ما لا نهاية. إذا كان عندنا la limite تاع f x لما x إلى a أعطتنا L وال L تاعنا موجب، وكانت عندنا limite تاع g x لما x إلى a أعطتنا ناقص ما لا نهاية، فإن limite تاع f x في g x لما x إلى a تعطينا L في ناقص ما لا نهاية، وبما أن L تاعنا موجب فإن عدد موجب في ناقص ما لا نهاية يريحنا ناقص ما لا نهاية. عندنا كذلك إذا كانت la limite تاع f x لما x إلى a أعطتنا L وال L تاعنا راهو سالب، وكان عندنا limite تاع g x لما x إلى a أعطتنا زائد ما لا نهاية، فإن limite تاع f x في g x لما x إلى a تعطينا L في زائد ما لا نهاية، وبما أن ال L تاعنا راهو هنايا سالب فإن عدد سالب في زائد ما لا نهاية يعطينا ناقص ما لا نهاية. عندنا كذلك إذا كانت la limite تاع f x لما x إلى a أعطتنا L وال L تاعنا سالب، وكانت عندنا limite تاع g x لما x إلى a أعطتنا ناقص ما لا نهاية، فإن limite تاع f x في g لي x لما x إلى a تعطينا L في ناقص ما لا نهاية، وبما أن ال L تاعنا هنايا سالب فإن عدد سالب في ناقص ما لا نهاية تولي لنا زائد ما لا نهاية. عندنا كذلك إذا كانت limite تاع f x لما x إلى a أعطتنا زائد ما لا نهاية، و la limite تاع g x لما x إلى a أعطتنا زائد ما لا نهاية، فإن limite تاع f x في g x لما x إلى a هي زائد ما لا نهاية في زائد ما لا نهاية تريح لنا زائد ما لا نهاية. عندنا كذلك إذا كانت limite تاع f x لما x إلى a أعطتنا زائد ما لا نهاية، و la limite تاع g x لما x إلى a أعطتنا ناقص ما لا نهاية، فإن limite تاع f x في g x لما x إلى a تعطينا زائد ما لا نهاية في ناقص ما لا نهاية. عندنا هنا النهاية تولي لنا ناقص ما لا نهاية. عندنا كذلك إذا كانت la limite تاع f x لما x إلى a أعطتنا ناقص ما لا نهاية، وكان عندنا la limite تاع g x لما x إلى a أعطتنا كذلك ناقص ما لا نهاية، فإن limite تاع f x في g x لما x إلى a تعطينا ناقص ما لا نهاية في ناقص ما لا نهاية، هنايا تولي لنا زائد ما لا نهاية. إذا كان عندنا كذلك la limite تاع f x لما x إلى a أعطتنا صفر، و la limite تاع g x لما x إلى a أعطتنا زائد ما لا نهاية، فإن la limite تاع f لي x في g لي x لما x إلى a ما نقدروش نعينوها، نرمزوا لها بحالة عدم تعيين. عندنا كذلك إذا كانت la limite تاع f x لما x يؤول إلى a أعطتنا صفر، وكان عندنا la limite تاع g x لما x يؤول إلى a أعطتنا ناقص ما لا نهاية، فإن la limite تاع f لي x في g لي x لما x إلى a ما نقدروش نعينوها ونرمز لها بحالة عدم تعيين.